اهو هم طبيت وراح القى اخوي حسين شالع قلبي، هذا قلبي شالع من مكان، يعني هم سادس وهم شغل وتعب وهم شو اسمه، ما ترهم والله ما ترهم، يعيد لي نفس القصة. وين كنت؟ شو عندك؟ اطلع برا، ايش لابس؟ شو عندك؟ ايش لابس؟ اخر كيف؟ شو البس؟ البس. اقدر هيك اكتله، بس اخوي ما اقدر، جيراننا منه، جيراننا منه، ما اقدر، عيب. توكلنا عليك يا الله. موجود. انصرف، تسرب، روح، طير طير طير. اخوي حسوني حبيبي، اخوي حسين، ادري لا تسولف لي ولا تحكي ولا هاي، ادري بك ايش راح تقول، حافظ القصة مالتك كلها بدون ما هاي. وين كنت وش عندك وهاي، اعطينا مجال خلينا نقعد، وش تريد اخوي العزيز، شو تريد اسوي لك؟ بس خلينا نقعد ارتاح. هذا الكتاب خليناه هنا، سولف القصة مال اليومية اللي انا حافظها. يا سخيف يا قزم، ما كنت. تعلم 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 حبيبي اخوي. ها وين كنت يعني؟ بالشغل، بالدوام، بالشغل. جيت الكوف، جيت يم وجهك. بساعة. 12. يعني انت هالقدك وداخل الساعة 12، وانا اخوك الكبير داخل الساعة 9. ليش؟ بس انا داخل؟ 9. وين تلحق؟ 9. انا داخل 9 ما لحق ابد ولا ابد، يا دوب الحق. تعرف انت مشاغل وحياة وعمل ودراسة. دراسة جبتها على الدراسة. أنا أخوك وأريد مصلحتك وأريد أسولف وياك. بما أنه أنت تريد مصلحتي، عمري ما قلت للناس محتاج. شو محتاج؟ خليني أسولف وياك. 5000 والفلوس تاخذها. يا فلوس. الماما تنطيك. يا فلوس. وتقط من عندي وتنطيك. و24 ساعة قاعدة السومتي جاي يقرأ، السومتي رافع راسي، السومتي والسومتي والسومتي دايح. وين رايح؟ وين داخل الساعة 12؟ يا دوب تلحق، ما انا مشهور وحركات. ولك يا مشهور، ولك هيدك وينك من الشهرة؟ بما انه هاي هالقدك اخذها منك وخليها يمي واعطيك بيت دارمي. دارمي. اسمع، شي يأثر على الاسد لو طنطن الذبان. خلها بحيلها طنطن الذبانة. يا تعال. لا مو وياك، مو وياك حبيبي، لا مو وياك. اخوي الكبير، يعني انت يصير مثلا اخوي الكبير انا بالشارع اصعد ذبان، اخوي الكبير ذبان، ما يصير. حسوني اخوي الكبير ما يصير، والله احبك انا بعد قلبي. ولك ما احبك. انا انت ما غرفة هناك. هسه افتح قلبتك رايح تعبان، رايح تعبان. ورد اروح عندي المخدة، ارد اروح باكر عطله، مو تقعدني عطله. بحالك انا قاعدك عطله، عيدها 3 مرات عليك، عطله عطله عطله. يا قاعد. رفعت الجلسة. يا غرفتي الحزينة كم انا مشتاقا اليك، يا مساجد الخالية. طبعا كل ما اشوفها اتذكر فيلم عبد الحليم حافظ، مساجد الخالية. شربايه هاي سرير هذا اسويك ذهب، من شغلي اسويك ذهب، حركات وتعب تعب. بس انا عندي مشكلة، يعني انا اخويا يقلد علي على جسمي والناس يا رب يا رب اريد اسمن، اريد هيك اقعد، حتى لو القى روح مثل سترونج ما يخاف، اقبل سمين هذا ما يخاف، اريد اسمن. يلا توكلنا عليك، انزع ملابسي، اصير عارض ازياء، هذول ال cute وال style والحركات والهاي شغلات. انا حتى اقدر اصير وجهي يساعد، اقدر اصير ملك العراق، بس جسمي ما يساعد. رجعت لي سالفة الخالية. عبد الحليم يحلم بسوف بنية، انا اريد احلم اسمن. باكر عندي 5 عوج. بيك جفاف شنو؟ وين كنت؟ شو تاخرت؟ همتي. جابك هنا. اوه. ليش هيك؟ ليش قعدتني؟ ليش عندك وياك؟ شو دوام عندك؟ عندك. انا مو قلت لك البارحة عندي عطلة؟ الله لا يعطيك ان شاء الله. يلا روح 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 روح. يلا سويت علي. روح. والله كان البارحة مساحق عندي، بس والله حلم خربنا. الله لا يعطيك، قعدتني من حلم رهيب. يكون ارجع احلم مش زريتي يعني اذل بي. نستعرض.